يا حلوين، طبعا اليوم أنا وهذه المتابعة راح نصور معاكم فيديو عن تحديث الكريسماس في map دريس تو امبرس. طبعا حنا كلنا نعرف ان كريسماس حرام وحنا ما نحتفل فيه لأننا مسلمين، فيعني الحين بس أنا راح أوريكم التحديث وخليكم مع الفيديو. Let's go. Okay، يلا تعالي. Okay، الحين راح نروح guys، خلوني اقول لها تعالي، يلا تعالي. Okay guys، طب الحين راح نروح برا وراح ابدأ اوريكم الاشياء. طبعا راح نوريكم هنا برا اخر شيء. Okay، والحين تعالوا معنا. طبعا map دريس تو امبرس تقريبا تغير في الكامل وصارت فيه تغييرات واشياء رهيبة واكواد نزلت كذا. طبعا اول شيء راح نبدأ في هذا القسم. شايفين اغلب الاشياء اللي كانت من هناك في قسم الهالوين صارت هنا، وهنا اتوقع ما صار في تغييرات. Okay guys، طبعا وهنا صار يعني في تغيير بسيط اللي هو اضافوا هذول الاثنين، وهنا بس يعني اللي تغير، دقيقة خليني اشيل ال skin عشان اوريكم اللي تغير ايش. بس guys اللي تغير هذه البلوزة، وهذه ترى هذه البلوزة القديمة ولكن سووا لها تغييرات كثيرة، فهمتوا؟ وضعيات، يعني صراحة مرة تجنن الوضعيات، مرة حبيتها. والحين راح نروح إلى هذا الفستان. طبعا guys هذا الفستان للي ما يعرف إنه تراه قديم، بس إنه يعني شو اسمه، هم سووا عليه تعديلات وإضافات مرة مرة خيال، وكذا صار مرة يعني صراحة تغير وصار أحلى بكثير. Okay. طيب، والحين ما أدري صراحة وين المتابعة راحت، بس أتوقع إن هذه ما أدري. المهم guys الحين شو اسمه راح أوريكم هذا القسم. طبعا هذا القسم ما تغير كثير يعني، بس أضافوا له تقريبا هذا الشبشب والنظارات هذول، وشالوا القبعات الأشياء اللي كانت هنا. هو هنا قسم الكريسماس، مرة طبعا شكله يجنن حرفيا. فيلا نبدأ أوريكم. طبعا شوفوا أول شي هذا الكعب صراحة مرة يجنن. طبعا هذول الطقم وهذا الجاكيت صراحة صدق صدق حلو، وهذا بعد مرة حلو. شوفوا صراحة هذا الطقم مرة يجنن، هذا أكثر طقم حبيته. Okay، وبرضو أضافوا هذا الطقم، وصدق الطقم خيال حرفيا، بالذات هذه مرة cute النجمة. Okay دقيقة، شايفين كيف مرة مرة تجنن الطقم، صراحة هذا خيالي. وبعد أضافوا هذه القبعة وهذا ال hot chocolate، وحتى يمدينا ناخذ هذه الهدية، شايفين؟ وهذا أضافوه الجاكيت، صراحة شكله غريب، ومعه هذه القبعة. وأضافوا هذا اللي على الإيدين مرة حلو شكله، وهذا الجزمة، شايفين؟ صراحة شكلها غريب بس يعني في نفس الوقت حلو عادي يعني مقبول. وهذا بعد الجزمة أتوقع هذا حق أولاد. طبعا هذول guys الأحزمة. وأضافوا هذا الجاكيت، صراحة هذا الجاكيت حلو بس ما أدري ليش أحس يعني غريب كذا من فوق مفتوح بزيادة صراحة. Okay، أضافوا هذه التنورة، هذه التنورة أتوقع أنها جاية طقم مع هذا لأنهم مرة يشبهون بعض الصراحة، cute. وهذه أضافوها القبعة، وأضافوا هذا. طبعا guys نزلوا أقمشة جديدة ونزلوا شيء مرة جديد وحلو اللي هو، دقيقة بس بحط أي لبس عشان أقدر أوريكم. راح أضيف مثلا هذا اللبس اللي هو إذا جيتوا راح تلقون علامة زائد، تضغطون عليها، تضغطون على الخيار الثاني، شايفين كيف تغير؟ الثالث، الرابع، شوفوا صار كذا ملون. قوس قزح، وهذا الخامس والسادس والسابع والثامن التاسع العاشر. طبعا مرة هذه الإضافة خيالية. وطبعا درست وأمبرس أضافوا، شفتوا علامة 25 هذه اللي على جنب عند الرقصات؟ هذه كل ما مر يوم إلين 15 يوم راح تحصلون على هذه الهدايا. طبعا أنا عندي مر 3 أيام، عشان كذا حصلت على هذه الثلاث هدايا. طبعا هذه ما حصلت عليها لأني للأسف ما دخلت Dress to Impress أول يوم نزلوا فيه، فهمتوا؟ عشان كذا ما جتني الهدية. وطبعا تقريبا هنا وريتكم كل القسم والاكسسوارات، طبعا هذه جديدة اتوقع. وبس هذا هو قسم الكريسماس. والحين خلونا ندخل قسم الكريسماس اللي في ال VIP. صراحة ما ادري وين المتابعة اختفت. طبعا كانت مسوية شخصية كلوي، مرة كانت صراحة حلوة شكلها وأبدعت صراحة. المهم الحين لو جينا ودخلنا على قسم ال VIP مرة راح نلقى أشياء تجنن، شايفين؟ طبعا أول شي عندنا هذا التاج، طبعا والله العظيم قايل شكله رهيب. وعندنا هذا صراحة مرة كبير وما أحسه حلو، وهذه النظارة صراحة مرة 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 cute. وبعد في هذا صراحة حبيته. وفي هذا، تذكرون هذاك guys اللي كان هنا الفرو؟ طبعا هذا هو نفسه بس أضافوا عليه تعديلات، ولكن صراحة أنا أشوف أن القديم هو أحلى بكثير صراحة. okay خلوني أشيل كل شيء عشان أكمل لكم. وأضافوا هذا الطقم، صراحة هذا أكثر طقم حسيته cute، صدق صدق مرة مرة يجنن. شايفين كذا الطقم 3-4 قطع، مرة حلو صراحة. أعطيه هذا الطقم 10 مليون من 10 أقول لكم بعد. طبعا هذا اللي شفناه في التسريبات، ولكن للأسف كنت أحسبه راح يكون في القسم العادي، ولكن طلع في قسم ال VIP للأسف. ولكن الحين خلونا نكمل الأشياء الباقية. طبعا هو حلو يعني مو شيء. هذه أكثر بلوزة حبيتها، مرة تجنن، بالذات إذا حطيتوها كذا يعني مرة صراحة تطلع حلوة. طبعا هذه الشنطة بعد مرة cute وخيال، وهذا بعد البوت مرة حلو صراحة. الأشياء كلها تجنن، سواء اللي في ال VIP واللي مو في ال VIP، صدق صدق كلها يجنن حرفيا. okay طبعا شايفين ما تغير هنا تقريبا أشياء، بس سووا تعديلات بسيطة بسيطة مرة، يعني لا ترى في العين المجردة على الفساتين حرفيا، يعني مرة بسيطة، ما أضافوا أشياء جديدة، بس أضافوا تقريبا في قسم الكريسماس أكثر شيء جديد. وطبعا أضافوا رقصات جديدة ورقصات رهيبة. بس guys تتذكرون ذيل القطة اللي كان هنا؟ وتتذكرون يوم صار هنا؟ الحين راح أوريكم وين راح. طبعا guys المكان اللي راح له صدق صدق يعني ما أتوقع ما شفتوه، يعني شايفينه؟ هذا هو، هذا شايفين؟ يعني بس تغير وصار هنا. أول كان على طرف السجادة والحين صار هنا، يعني شكل هذا ذي القطة ما راح يختفي أبد. طبعا guys هذا تذكرون يوم كنا نقول في تحديث الهالوين إنه أقوى تحديث، ما في تحديث بيجي زيه، بس صراحة طلع تحديث الكريسماس أحلى بمليون مرة. طبعا guys مثل ما قلت في بداية الفيديو حنا مسلمين وما نحتفل في الكريسماس، حنا بس عندنا عيدين، عيد الأضحى وعيد الفطر، والكريسماس أصلا حرام. بس طبعا أضافوا ميك ابات مرة جديدة ورهيبة، ويلا أوريكم إياها. okay شايفين guys أول ما دخلنا على الميك ابات بدينا، شايفين هذا أول ميك اب، صراحة هذا ما عجبني، وهذا ثاني ميك اب هذا برضو ما عجبني للأسف، وهذا ثالث ميك اب برضو ما عجبني، وهذا يعني صدق صدق مرة ما عجبني، وش هذا؟ وهذا حلو وهذا حلو، بس صراحة هذول الاثنين اللي عجبوني، غيرهم ما عجبني. وطبعا هنا برضو أضافوا للي عندهم هذا الميك اب. اضافوا اشياء. طبعا انا عندي هذا الميك اب وراح اوريكم الميك ابات اللي سويتها. هذا اول ميك اب معليش سويته، هذا ثاني ميك اب. صراحة كلهم حلوين. والحين راح اوريكم الشعور. طبعا هذه الشعور اللي نزلوها مرة حلوة حلوة حلوة، بس صراحة هذا الشعر ما حبيته مرة، حسيته كذا منفوش بزيادة فما حبيتها. المهم هذا أول شعر نحذفه، وهذا ثاني شعر صراحة هذا ما حبيته. هذا أكثر شعر حسيته مرة يليق، ولا بعد جبت لكم معاه دمج مرة حلو، هذا مرة كذا تدمجون الاثنين مرة يطلع حلو. وهذا طبعا أظن شعر أولاد، وهذا شعر البنات صراحة ما حبيته. وهذا بعد هذا حلو يعني عادي مو مرة حلو، وهذا مو حلو، وهذا يعني يمكن مقبول، وهذا مقبول بعد نفس الصديق. المهم وهذا الصراحة لا ما عجبني. طبعا شعور الأولاد أساسا موجود عند شعور البنات، فهمتوا؟ فما تغير شيء. طبعا أضافوا هذا الكمام، شايفين؟ wow cute. هذا عشان لو جاء كورونا مرة ثانية نلبسه. قسم بالله guys يضحك يضحك حرفيا. وطبعا راح أوريكم الأكواد، بس هو كود واحد وإن شاء الله، بس هو أصلا كود واحد وإن شاء الله راح أنزل لكم إياه، يعني فهمتوا، في فيديو ثاني، يعني لأن هذا صراحة ما في وقت إني أنزل لكم إياه، اللي هو هذا الكود. طبعا يمدينا نحط هذه الوضعية وهذه الوضعية وهذه الوضعية، والله هذه أحلى وضعية، ويمدينا بعد نشيل الفيونكة. والحين guys راح أوريكم آخر مكان اللي هو برا. طبعا هذا المكان تغير مرة مرة كذا، صار كأنه شارع، صراحة مرة يجنن. طبعا هذا المكان إذا جيتوا تبون تصورون فيه وكذا، طبعا أنا تو صورت هنا، وهنا غابة، وهنا مطبخ ما شاء الله، وهنا غرفة لانا، وهنا هذا صراحة ما أدري إيش هذا. المهم مرة يجنن صراحة هذه الإضافة الشارع، لأنه صدق صدق مرة طلع يجنن. وطبعا أضافوا رقصات جديدة أكيد، يعني كيف ما راح يضيفون، اللي هي هذه أول رقصة، ثاني رقصة، ثالث رقصة، رابع رقصة، خامسة، وال15 هذه. طبعا هذه ب7000 وهذه ب4000. صراحة هذه ما حبيتها، ما مرة ما حبيتها، بس يلا عادي. المهم guys وكذا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات عشان يوصلكم كل جديد، و bye.